نعم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال ابن أبي رحمه الله تعالى: والخبر قسمان، مفرد وغير مفرد. فالمفرد نحو زيد قام وزيد قائم، وغير المفرد أربعة أشياء. وغير المفرد أربعة أشياء هي الجار والمجرور والظرف والفعل مع فاعله والمبتدأ مع خبره. نحو قولك زيد في الدار وزيد عندك، زيد في الدار وزيد عندك، وزيد قام أبوه، وزيد جاريته ذاهبة. نعم. نعم. باب العوامل الداخلة على الابتداء والخبر، وهي قسمان، ثلاثة أشياء. كان وأخواتها وإن وأخواتها وظننت وأخواتها. نعم. نعم. عبد المجيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن أبي رحمه الله تعالى: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر، وهي ثلاثة أشياء: كان وأخواتها وإن وأخواتها وظننت وأخواتها. فأما كان وأخواتها فإنها ترفع الاسم وتنصب الخبر، وهي كان وأمسى وأصبح وأضحى وظل وبات وصار وليس وما زال ومنفك وما فتئ وما برح وما دام وما تصرف منها. نحو كان ويكون وكن وأصبح ويصبح ويصبح. تقول كان زيد قائما وليس عمرو شاخصا وما أشبه ذلك. نعم. طيب. فالذي يعرض بحركات أربعة أنواع: اسم المفرد، وجمع المؤنث السالم، وجمع التكسير، وفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. وخرج عن ذلك فكلها ترفع بالضمة وتنصب بالفتحة وتخفض بالكسرة وتجزم بالسكون. وخرج عن ذلك ثلاثة أشياء: جمع المؤنث السالم ينصب بالكسرة، والاسم الذي لا ينصرف يخفض بالفتحة، وفعل مضارع مع فعل آخر يجزم بحذف آخره. نعم. نعم. تفضل. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الآجرمية، قال: وللخفض ثلاث علامات. صفحة 42. عليك. نعم. نعم. قال: وللخفض ثلاث علامات: القصرة والياء والفتحة. وأقول يمكنك أن تعرف أن الكلمة مخفوضة إذا وجدت فيها واحدا من ثلاثة أشياء: الأول القصرة وهي الأصل في الخفض، والثاني الياء، والثالث الفتحة، وهما فرعان عن الكسرة. ولكل واحد من هذه الأشياء الثلاثة مواضع يكون فيها، وسنذكر لك مواضعها تفصيلا. مواضعها شيخ، مواضعها. وسنذكر لك مواضعها تفصيلا فيما يلي. استمر يا شيخ. نعم. القصرة ومواضعها. قال: وأما القصرة فتكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع: في الاسم المفرد المنصرف، وجمع التقصير المنصرف، وجمع المؤنث السالم. وأقول للكسرة ثلاثة مواضع تكون في كل واحد منها علامة على أن الاسم مخفوض. والموضع الأول الاسم المفرد المنصرف، وقد أردت معنى كونه مفردا وأما صحيح يا شيخ. نعم.
وأما كونه منصرفا أن الصرف يلحق يلحقها أن الصرف يلحق آخره، والصرف هو التنوين، نحو سعيت إلى محمد، ونحو رضيت على علي عن علي، ونحو استفدت من معاشرة خالد، ونحو عجبني خلق بكر. فكل من محمد وعلي مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة، وكل من خالد وبكر مخفوض لإضافة ما قبله إليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا. ومحمد وعلي وخالد وبكر أسماء مفردة، وهي منصرفة للحوق التنوين لها. الموضع الثاني جمع التقصير المنصرف، وقد أردت مما سبق معنى جمع التقصير، وأردت في الموضع الأول هنا معنى كونه منصرفا، وذلك نحو مررت برجال كرام، ونحو رضيت عن أصحاب لنا شجعان. فكل من رجال وأصحاب مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة. وكل من كرام وشجعان مخفوض لأنه نعت للمخفوض، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا. ورجال وأصحاب وكرام وشجعان جموع تقصير، وهي منصرفة للحوق التنوين لها. والموضع الثالث جمع المؤنث السالم، وقد عرفت مما سبق معنا جمع المؤنث السالم، وذلك نحو نظرت معنى جمعي. وقد عرفت مما سبق معنا جمع المؤنث السالم، وذلك نحو نظرت إلى فتيات مؤدبات، ونحو رضيت عن مسلمات قانتات. فكل من فتيات ومسلمات مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفض ولدخول حرف الخفض حرفي دخول مضاف وحرف مضاف. نعم عليه. لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة. وكل من مؤدبات وقانتات مخفوض لأنه تابع للمخفوض، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا. وكل من فتيات ومسلمات ومؤدبات وقانتات جمع مؤنث سالم. جمع مؤنث جمع مؤنث سالم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وللخفض 3 علامات: الكسرة والياء والفتحة. فأما الكسرة فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الاسم المفرد المنصرف، وجمع التكسير المنصرف، وجمع المؤنث السالم. هنا يذكر المؤلف رحمه الله الخفض وعلاماته. وسبق في أول الكلام في أول الكتاب أنه ذكر أنواع الإعراب وقال أقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. فهنا يذكر الخفض، والخفض من خصائص إيش؟ الأسماء، لا يدخل إلا على الأسماء. الخفض أو الجر لا يدخل إلا على الأسماء.
فله ثلاث علامات. أولها وهي أم العلامات الكسرة، ثم الياء، ثم الفتحة. هذه علامات الخفض. فالكسرة ثم فصل فيها فبين الكسرة متى تكون علامة للخفض، فذكر أنها تكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع: في الاسم المفرد المنصرف، يعني الاسم المفرد هنا كما ذكر فيما سبق، الاسم المفرد هو ما ليس مثنى ولا جمع مذكر سالم، إنما يكون اسما مفردا سواء كان مؤنثا أو مذكرا. فتقول مثلا محمد، وتقول زينب، كل هذا من الاسم المفرد. فالاسم المفرد المنصرف يعني الذي يقبل التنوين، تكون الكسرة علامة للخفض فيه. والمنصرف يعني أنه يقبل التنوين، والممنوع من الصرف لا يقبل التنوين. ومثل الشارح بأنه قل سعيت إلى محمد، أو ذهبت إلى محمد، أو ذهبت إلى المسجد. هذا محمد اسم منصرف مخفوض بالكسرة الظاهرة على آخره لأنه مفرد. فالكسرة الظاهرة على آخره هي علامة الخفض، فتظهر على آخره الكسرة لأنه اسم مفرد منصرف، لا بد أن يكون منصرف يعني يقبل التنوين. والموضع الثاني جمع التكسير المنصرف، يعني الذي يقبل التنوين أيضا. وجمع التكسير هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير صورة مفرده، هذا هو جمع التكسير. فتقول مثلا نظرت إلى الطلاب، فالطلاب جمع إيش؟ جمع تكسير لأن أكثر من اثنين مع تغير صورة المفرد. فنظرت إلى الطلاب، فالطلاب وقع عليه الخفض بحرف الجر، وعلامة خفضه الكسر الظاهر على آخره. والموضع الثالث جمع المؤنث السالم، وهو ما دل على أكثر إيش من اثنتين زائد ألف وإيش تاء. فطالبة طالبات، مسلمة مسلمات، مؤمنة مؤمنات. فهذا أيضا من مواضع الخفض. جمع المؤنث السالم ينصب إيش بالكسرة نيابة عن الفتحة لأنه جمع مؤنث سالم. تقول مثلا ذهبت أو نظرت إلى الطالبات أو مررت على الطالبات. فالطالبات اسم جمع مؤنث سالم مخفوض
بالكسرة نيابة عن الفتحة لأنه جمع مؤنث سالم. فهذه 3 مواضع للخفض. الأول الاسم المفرد المنصرف، يعني الذي يقبل التنوين، لأنه لو كان غير منصرف فإن الكسرة لا تكون علامة للخفض فيه، لا بد أن يكون منصرفا. وجمع التكسير المنصرف كذلك، وجمع المؤنث السالم. وعرفنا الاسم المفرد والجمع التكسير فيما سبق، وجمع المؤنث السالم. فهذه علامات الخفض، وأول علاماته الكسرة التي هي أم العلامات، ثم يأتي بعد ذلك علامتان فرعية أو نائبتان عن الكسرة، وهي الياء والفتحة فيما يأتي إن شاء الله، والله أعلم. في سؤال؟ نعم. نعم تقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال إبراهيم عليه السلام: فإذا جاء زوجك فاقرأي عليه السلام ومريه يثبت عتبة بابه. فلما جاء إسماعيل قال: هل أتاكم من أحد؟ قالت: نعم، أتانا شيخ حسن الهيئة، وأثنت عليه، فسألني عنك فأخبرته، فسألني كيف عيشنا، فأخبرته أنا بخير. قال: فأوصاك بشيء؟ قالت: نعم، وهو يقرأ عليك السلام ويأمرك أن تثبت عتبة بابك. قال: ذاك أبي وأنت العتبة، أمرني أن أمسكك. ثم لبث عنهم ما شاء الله، ثم جاء بعد ذلك وإسماعيل يبري نبلا له تحت دوحة قريبا من زمزم. فلما رآه قام إليه، فصنعا كما يصنع الوالد بالولد والولد بالوالد. ثم قال: يا إسماعيل، إن الله أمرني بأمر. قال: فاصنع ما أمرك به ربك. قال: وتعينني؟ قال: وأعينك. قال: فإن الله أمرني أن أبني هاهنا بيتا، وأشار إلى أكمة مرتفعة على ما حولها. فعند ذلك رفع القواعد من البيت، فجعل إسماعيل يأتي بالحجارة وإبراهيم يبني، حتى إذا ارتفع البناء جاء بهذا الحجر فوضعه له جاء بهذا الحجر فوضعه له، فقام عليه وهو يبني، وإسماعيل يناوله الحجارة وهما يقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فجعل يبنيان حتى في غلط صححه، السميع العليم. نعم. اي حاطين العلم. العليم. ما انتبهت. نعم. فجعل يبنيان حتى يدورا حول البيت وهما يقولان: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. حسبك. نعم. وين وقفنا؟ حتى يخلصنا 9، يعني أول 10. فلما بين لعبد المطلب شأنها. نعم. فلما عبد المجيد لما. نعم. نعم. لما أداة وإيش وشرط، لأنه فلما بين غدا بمفعله، هذا جوابه شرط. نعم. طيب بين يا محمد، بين
بين اسم ولا فعل ولا حرف؟ ها كيف عرفت؟ قد بين. بين هذا من أي أنواع الأفعال؟ ماضي بين. والمضارع يبين. والأمر بين. أحسنت. لعبد المطلب يا عبد العزيز الصغير. عبد العزيز لعبد المطلب. م? اسم ولا فعل ولا حرف؟ كيف عرفت؟ ما هو؟ الألف واللام؟ وين الألف واللام؟ ما فيها ألف واللام. لعبد المطلب. لعبد المطلب. أيوه يا محمد. دخول حرف الجر. حرف الجر مجرورة باللام. لعبد المطلب. طيب لعبد وين؟ أين علامة الخفض هنا بعبد اللي نحن فيها؟ أين علامة الخفض؟ أي عبد المجيد؟ لعبدي. لعبدي الدال المخفوضة. طيب والمطلب ما إعرابها يا عبد العزيز؟ مضاف إليه. مضاف إليه. عبد مضاف عبد والمطلب مضاف إليه. مضاف إليه. عبد المطلب. طيب بين فعل، أين فاعله؟ كل فعل لا بد له من فاعل. أين فاعله يا نوح؟ بين. بين. أيوة يا أبو عبد المجيد. تقديره هو. أحسنت. يعني لابد الفعل لابد له من فاعل. نعم. بين هو. طيب شأنها. شأنها. أيوة يا عبد العزيز. شأنها مفعول به. شأن. شأنها اسم ولا فعل ولا حرف؟ اسم مفعول به. اسم. وهو مضاف والهاء مضاف إليه. نعم. شأنها مفعول به لبين. بين هو شأنها. طيب واضح يا نوح؟ شأنها اسم كما قال عبد العزيز، وهو في محله من إعراب أنه منصوب لأنه وقع عليه الفعل. وقع عليه فعل الفاعل الذي وقع عليه التبيين هو الشأن. شأنها. طيب ودل يا عبد العزيز الصغير. ودل إيه اسم ولا فعل ولا حرف؟ دل فعل. كيف عرفت؟ قد دل. يقبل قد. طيب من أي الأفعال؟ ماضي دل. والفعل مضارع منه. والأمر أيوة دل. أحسنت. أحسنت صحيح. طيب. طيب قلنا كل فعل لابد له من فاعل. أين فاعل دل؟ ما محمد؟ ضمير. ضمير المستتر. دل هو على موضعها يا نوح. على حرف جر. وموضعها اسم مجرور. نعم يعني اسم. طيب وموضعها وش إعراب الهاء هنا؟ الهاء ما تسمى هاء ضمير ايش؟ ضمير ظاهر. ضمير ضمير متصل. وش ضمير ايش؟
إشارة. ضمير إشارة. متصل مبني في محل جر. ضمير مضاف غائب، ضمير غيبة. غائب، نعم غيبة. ضمير غيبة غائب. موضعها هي. موضعها وموضع مضاف، والهاء مضاف إليه. طيب، وعرف ينوح، وعرف عرف أو عرف فعل يا شيخ. فعل. كيف عرفت؟ قد يقبل قد وقد عرف. من أي الأفعال؟ من أي الأفعال؟ فعل. الأفعال كم؟ أفعال الخمسة. لا، الأفعال كم نوع؟ فعل إيش؟ فعل إيش هو؟ الأفعال كم قسم؟ الأفعال لما تقول فعل تفعل فعل. نعم. تفعله. هذا ايش هذا؟ عرف. ما دي هذا شيء. عرف. يا محمد، ماضي. عرف في الماضي، إما أن يكون ماضيا، وإما يكون حاضرا، وإما أن يكون مستقبلا. نعم نعم. فالماضي لأنه وقوع الفعل في الزمن ما قبل التكلم، كما لازم تحفظون هذا. نعم نعم. والمضارع ما هو وقوع الفعل في زمن التكلم، والأمر ما بعد التكلم لأنه ما بعد حصل. والسين وسوف تدخل على فعل المضارع فتحوله إلى المستقبل. واضح؟ طيب، عرف ايش؟ فعل ماضي شيخ. فعل ماضي. عرف فعل الماضي. والفعل لابد من فاعل. فأين الفاعل؟ وعرف ظاهرة شيخ. ظاهرة. ما أدري، أنت أسألك تسألني. عرف أين فعله؟ أين فاعله؟ فاعله هو ضمير مستتر تقديره هو. أحسنت. عرف هو أنه. طيب، أنه يا ايه حرف. اي نعم. أن حرف ايش؟ ايوه يا عبد المجيد. نعم. طيب، الهاء ضمير متصل في محل ايش؟ في محل ايش؟ في محل رفع. عبد العزيز. في محل نصب اسم أن. اسم أن. محل من النصب اسم أنه. نعم. طيب، قد صدق يا نوح. قد صدق. قد صدق شيخ. هذا فعل صح؟ لأن قد أول شيء قد عطنا قد أولا. قد هذا قد حرف تحقيق. نعم. طيب، وهذا قد لا يدخل على ايش؟ يدخل على ايش؟ ماضي شيخ. لا، قد يدخل على ماذا؟ على ايش؟ قد نحن عرفنا ان قد من علامات ايش؟ الفعل، يعني لا يدخل على افعال قد. اذن والفعل ماضي. قد صدق. نعم. صدق. طيب، ما هو؟
فعل شيء. اي من اي الافعال؟ فعل ماضي. ماضي في نعم. المضي، ما دل على ما وقع الفعل في الزمن نفس ما قبل عرفة. التكلم. لمس عرب. فعل. طيب الفعل لا بد له من فاعل، اين فاعله؟ فاعله لفظ ظاهر هو ضمير نعم ضمير. يعود على ماذا؟ مستقر. يعود شيء، عفوا يا شيخ، ايه يعود على اللي شافه في المنام، هذا يعني الرجل الذي رأى. اي نعم. الذي جاءه في المنام، يعني وقد عرف أنه قد صدق غدا. يكون الشيخ ها يكون ظرف زمان ولا؟ غدا. اي صح، انا ربطتها باللي قبلها. اي نعم غدا. غدا يا عبد العزيز الصغير، غدا، وعرف أنه قد صدق غدا. فعل. كيف عرفت؟ ها؟ يقبل علامة الفعل. ما هي علامة الفعل؟ قد غدا. وما نوع من الأفعال؟ ماضي غدا. والمضارع منه يغدو. أحسنت. والفعل والأمر كل يغدو فبائع نفسه أو معتقها. الأمر ايش؟ اغدو. واغدو يا أنيس فإن اعترفت فارجمها. واغدو يا أنيس فإن اعترفت فارجمها. طيب إذن غدا يغدو اغدو. بمعوله يا عبد المجيد. أيوه. بمعوله حرف جر. معول اسم مجرور وعلامة جره كسر الظاهرة على آخره. لأنه لماذا؟ لأنه مفرد. مفرد كما هو درسنا اليوم. بمعوله. وآخر الحرف آخر الاسم ما هو؟ معول بدون كسرة. اي آخر حرف من الاسم ما هو؟ معولي. إيه؟ اللام. اللام. طيب معوله. والضمير مضاف إليه. ومعول مضاف. والهاء الغائب مضاف إليه. نقف على هذا. وغدا هذا بمعوله هو جواب الشرط الذي هو لما بين غدا. اي نعم لما بين غدا. فغدا هي جواب الشرط. جملة غدا بمعوله جواب الشرط، واقعة في جواب الشرط. والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.